لله در ذوي العقول المشعبات أخذوا جميعا في حديث الترهات. وأما ورب المسجدين كليهما، وأما ورب منى ورب الراقصات، وأما ورب البيت ذي الأستار والمسعى وزمزم والهدايا المشعرات. إن الذي خلقت له الدنيا وما فيها لنازلة تجل عن الصفات. فلينظر الرجل اللبيب لنفسه فجميع ما هو كائن لا بد آتي. عش ما بدا لك أن تعيش بغبطة، ما أقرب المحيا الطويل من الممات. فتجاف عن دار الغرور وعن دواعيها وكن متوقعا للحادثات. أين الملوك ذو العساكر والمنابر والدساكر والقصور المشرفات والملهيات فمن لها والغاديات الرائحات من الجياد الصافنات. هم بين أطباق التراب فنادهم أهل الديار الخاويات الخاليات. هل فيكم من مخبر حيث استقر قرار أرواح العظام الباليات؟ فلقلما لبث العوائد بعدكم، ولقلما ذرفت عيون الباكيات. والدهر لا يبقي على نكباته صم الجبال الراسيات الشامخات. من كان يخشى الله أصبح رحمة للمؤمنين ورحمة للمؤمنات. وإذا أردت ذخيرة تبقى فنافس في ادخار الباقيات الصالحات. وخف القيامة ما استطعت فإنما يوم القيامة يوم كشف المخبآت.